عاش العراق العظيم. ولكم اليوم الوطن العراق شو محضرين شعر؟ زورية عنده شعر حلو. اي صحيح، كاتب لي شعر. هذا الشعر كتبته 5 سنين، صار لي 5 سنين اكتب الشعر. يعني ايش قد كان عمرك بوقتها؟ بوقتها كان عمري 5 وتحسين. 5 وتحسين، هاي شنو هاي؟ يلا عاش العراق العظيم. اليوم الوطنية صاعدة full. يلا مشغلين شاهد، تعالوا. ويلي، هاي نجيبها غير نحطها هنا ولا شلون؟ هاي دحس يابا، مو هيك، ولك الكتاب راح بعد ما يطلع. خاف شنو الكتاب ما يطلع؟ هذاك الكتاب. يما، اليوم شو مسوي غدا؟ هم دجاج يابا، ملينا كل يوم دجاج، شنو السالفة؟ يابا. اي لا ماكو يابا، صوتكم خلينا نشوف جاي راستوني، خلينا نشوف بس خلينا نرد. يابا دعوف امك، قل لي هاي بيش عاد اشتريها. شوف خال، هاي ام انطتني 5000 قاعد تشتري بيها. اي والله 5000. زين، هاي كلاشنكوف بيش تبيعها؟ ولك دعوف، هاي مو كلاشنكوف، لا تطق. يابا، هاي كلاشنكوف، كان مهرب بالاسلحه. اي، وناصب جادر يندق بعراقي. اقعد لك اقعد. يابا دسكت، لا تظل تحكي زايد. هاي يابا، انا اريد اشتري كلاشنكوف وطيارتين، اريد احارب بيها اسرائيل، لان احنا ولد التيار الصدري. اي والله، بعد اخوك انا مشتري لي. اي حبيبي، تدلل. ضلع، انا اريد قاذفه وخمس طيارات ومدرعات اثنين، انا اريد احارب بيها وندافع عن نفسنا. يا حبيبي تدلل، هاي كل شيء موجود هنا، كل شيء تريده. يابا هسه عوف المخازن، اريد اشتري قاذفه بالاول. ولك هذا خوش مخزن، يفيدك تحارب بيه، يفيدك، انا مجربه همه، بس خلص طلق ورجعت. يابا بطلت، ما اريد اشتري. يابا هذني خلصها ان شاء الله نروح. اي هاي، عاشت ايدك زورية. اجيتك اويلي، 1 2 1 2 5 10، اوبا نيو. ولك جيب هاي مالتي. يابا مطلع لها طابو باسمك، مطلعها باسم الخلفوك هو. يابا انا صعدت بالاول. خايب والله بطلان انت ولي. خايب، تعال جيبها، ولك انقطعت اخ. خايبين، هاي اشتريتها ب25,000، تستاهل لولا؟ اي مو حلوة هاي، جيب غيرها. ما تسكت بطران. خاب بدي طير، والله بطران انت. خاب ايش بيك؟ صنديحة السودان خو ما السودان. اي السودان، تخبلت. خاب لا تشتري صنديحة، هذا خط احمر. خايبين انتم والله بطرانين انتم، السودان علينا اثنيناتكم، درجة الحرارة 200 مطلعنا بالشمس. خايب دسكت زورية. زورية ما تسكت، خشمك كان منشار، اسكت رحم الوالديك. اي والله خشمك كان منشار. هاي صنديحة، باوع لي، تقدر تخليها هنا ببطنك؟ تحداك. ولك زورية، شوف هذا حامل. ولك هاي عضلات يا حامل، شوف هاي عضلات، مو هاك، ابلع ارجع. زورية شوف، احنا جنب زديز، واحد عراق عبانيو. خلي نروح دور غير مكان. اويلي، احنا واحد عراق.